Réglo خدموا لنا l'hachoir les couleurs 3 لتر ولا ها؟ واش داير سمرت؟ شنو هي؟ Série rouge. هذا hachoir، ها hachoir بحال هذا تاع سوفي، هذا هو تاع خدمناها هذه كده. بيعوه. لا هكذا 37 مشاهد، الله يبارك معنا. يلا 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 تواصلوا معنا اليوم. زردة الله يبارك ما شاء الله اليوم، زردة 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 كبيرة اليوم، زردة كبيرة، السلعة ما شاء الله تبارك الرحمن. ارحي طول سربي طول. 42 الله يبارك، متعنا بالجديد. أنا عامين المفقود راه موجود، وراه قولوا يجي يخدم l'hachoir 3 لتر و 2 لتر. شهاب غدوة نجي ثم. مرحبا، اهلا وسهلا بك. كل يوم الجديد ما شاء الله. بازار ابو جليل دائما مع الجديد، دائما مع الجديد. مثال زيبيس الله يبارك فيك. بالا تاع les épices، ايه بالا تاع les épices. ايه شنو زعما ما نعرفش ولا شنو هي؟ هو خضي. السلام عليكم احرار، السلام ورحمة الله وبركاته. خدمنا l'hachoir، خدمنا l'hachoir، ما كاينش نحطوا سلعه الله يبارك. هو وين كيف نديروا هذيك؟ الله يبارك. Couleur هذا، couleur هذا اخر ما صدر، couleur اخر ما صدر الله يبارك. وري شوف شوف جو جديد هذا مليح هذا. Couleur ات جبنا السلال شهاب اروع. نجيب لكم تاع سلال. كمال ربيبي، جمعة مباركة، تحياتنا سي كمال، تحياتنا سي كمال. كالزقيق ولا والو، كالزقيق ولا والو. شهاب يعرف خدمته هذا الوقت. شهاب يعرف خدمته هذا الوقت. فيها couleur ات ما شاء الله تبارك الرحمن، فيها ال rose، فيها الحمراء، فيها هذا ال couleur ما عرفتوش انا عسلي ولا يقولوا، ما عارف عسلي هذا. فيها ال noir، حاجة شابه ما شاء الله، فيها ال carré، فيها ال rond. السومه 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 كوما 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 يا حلومه. السومه راسك يضرك. كاين كاين ال gris، كاينه كاينه ال couleur كل موجودين. 84 الله يبارك. يلا جماعة الخير طلعونا ال live، طلعوا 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 طلعونا ال live، اخدمونا l'hachoir 3 لتر. ها مخالقه، ها وين قاعد نهضر هكذاك انا. روح انت كيما قلت لك. شهاب شهاب على باله مهمة اللي راح يديرها. ايه وعنده مهمة كبيرة. ايه روح روح. شوف ذاك ال couleur هذاك. با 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 سلعه الله يبارك، سلعه sélectionnée. با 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 با. ها ها شني؟ ها ها 124 الله يبارك. طلعونا شفتوا، انا شفتوا retard كل يوم حكاية جديدة ما شاء الله. الوقت هو على بالك، الوقت هي فراشي ما عندهم عندهم راه الوحدة، احنا راه عندنا مازال 5 تاع الصباح. نقول لهم راه هذه البلاصة شو اسمها؟ كوانزو. ها؟ كوانزو كوانزو كوانزو، مدينة كوانزو. 146 شحال السومه؟ باطوليست، قلنا باطوليست. واش اخويا شهاب جيب لي تيرموس هذيك جبناها جديدة هذيك. ها ايوا زقزق هنا في السنية ما الفاضي راه يتولى ليهم مرزوق الحوايج هذيك يجيب لك ويحط لك الكيسان. واش من مرزوق هذا؟ ما كانش نحط الله شو حطينا لهيه. كانش تحط شوسي واحدة فوق خد. قول الله يبارك، قول الله يبارك. بسم الله ما شاء الله. قول اللهم بارك وزد. الله يبارك بنها ما دخلت فوقه. ما يجوا مفتاح الله يبارك الله يبارك الله يبارك جيت ها هو راه مفتاح. جبنا سنية وترموس هذيك في الدوري وحط مع هذوك ست كيسان هذوك اللي من ثم هذوك الدوري هذوك اللي من هنا بالصوت صح. نديروا هذاك ال service هذاك اللي مع السفرية هذاك 189 الله يبارك. يلا يلا جماعة الخير، غدوة نفتحوا بعد صلاة الجمعة، بعد صلاة الجمعة نحلوا إن شاء الله. مرحبا بكم، أهلا وسهلا بكم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد صلى الله عليه وسلم. عدنا والعود أحمد، وبحمد الله تتم الصالحات، تأتي الخيرات وتروح البركات. بازار أبو جليل يحييكم وبالجديد يأتيكم. يلا طاقي خالاتك، عماتك، صحباتك، سلفاتك، كناتك اللي تبغيهم واللي تعزيهم، قول لهم الله في الاجمل والاروع والاحسن والامتع راه بدا. يلا طاقيهم وخبريهم وعلميهم. سلعه sélectionnée والسومه ارض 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 ارض، تحت الارض، تحت الارض، تحت الصفر. هذه الله يبارك حتى الشهر المبارك باذن الله، منا حتى سيدنا رمضان ان شاء الله. السلعة تتحي سلعة، سلعة تتحي سلعة، ال solde يتحي solde. يلا زيرونا رواحكم برك. ال partage والطاقاج والتكبيس، كبسوا ولا تحبسوا. السلعة ما شاء الله تبارك الرحمن، والسومة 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 والسومة، السومة كومة. فرصة لا تعاد يا سعاد، فرصة لا تعاد. profitez l'occasion وعمرو دياركم. شركة الرعد طلعت شركة مرخوية تدعم الزوالية، في الليل تخيط وفي النهار تعيط. يلا جماعة الخير، يلا يلا يلا، الطاقاج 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 والتكبيس وال partage، الطاقاج وال partage والتكبيس. لا هبطوا وشوفوا عرموا السعر، أرض أرض أرض، تحت الأرض، السعر تحت المعدل، تحت الصفر. عقب عقب انت خدمتك ال dérangement، روح عقب. عرفوا شنو هذو الكيك هذا؟ شنو هذا الكيك؟ اي بابا بابا تاع بيتزا هذا. تقول راكم تحلبتوا شوية ولا واش؟ اسمع جرب جرب الشوط، جرب الشوط. تقول راكم تحلبتوا الله يبارك ولا واش؟ ايه جرب جرب الشوط، جرب. الله يبارك الله يبارك. السلعة ما شاء الله تبارك الرحمن، سلعه في القود. وراها اللي زقزقتهم، وراها اللي زقزقتهم. اخدموا لي لاشوار trois vitesses les couleurs جماعة الخير. مفتاح ها وراها 3 لتر 5 vitesses. واعطيني نشوف ما تحطوش، خليه هو الاخر، نوريهم les couleurs برك هنا. واش شعلت على الشوط؟ با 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 وراها سكريه porte-cuillères، وراها وراها سكريه porte-cuillères. ثلاثة هذيك 3 pièces قدامك. لا لا porte-cuillères. هاي كرتون الخشينه خلاص فيها noir برك. لا با با سلعه ما شاء الله تبارك، السلعة قتاله. شوفوا الله يبارك تيرموس على تاي، الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. با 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 فرصة تاع التاي. هاي زيد جيب لها، زيد السكريه porte serviette. جيب لنا سكريه شابه، السكريه ما جبتش منها الاخرى هذيك. ها هيا من بعد نهضروا. قلنا السعر اختي الكريمة، السعر انتم اللي ديروا السعر، انتم اللي ديروا السعر. لا الاخرى خلاص كملت لي في هذه الاخرى، كملتها. السومه كومة، السومه كومة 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 كومة. شوف الله يبارك، حاطه ما شاء الله تبارك الرحمن. بوسطن بوسطن. يا بوسطن، روحوا بالعملية يا بوسطن. خدمونا l'hachoir، خدموا l'hachoir. خالاتك عماتك راه اسمع، كل couleur حبه. هذا شوف، هذا 3 vitesses، 3 لتر هذا وقيل، هذا 3 لتر، هذا 3 لتر، 3، هذا 3 لتر، هذا المخدوم، هذا 3 لتر. ها هذا 385. الله يبارك مزيد، راكم قاعدين الله يبارك. السعر الله يبارك هذه بدمار، سعر باطل باطل ببلاش، باطوليست. هذاك تاع دولاتك. كثرة والربا، الكثرة والربا، ولا قال كثرة والربا. الرحي والرحي كيوالات حبه ما تبات. الرحي الرحاوات راهي ولات حبه ما تبات. السعر باطل ببلاش، باطوليست. السعر قد ندير لكم السعر قداه؟ شحال هذاك تاي ولا التاي تاعي وراه، التاي تاعي وراه، التاي. اسمع، هزوا لنا السنية هذه وحط لنا، ورينا الميزان، وري المشتري الميزان بلي دخل اللي قاعد يسقسوا. حطوه في بلاصة، حط بلاصة باه نوريه باطي. ها هاي منا، هاي منا، منا، منا. ها الكرتون، ها الكرتون، ها الربوه. شحال نديروها لكم؟ وجوه الخير وجوه الجنة. شحال من خويا، شحال من خويا. السعر نتاعها غدوه. هذا الموديل، هذا الموديل الله يبارك، الموديل هذا والموديل هذا والموديل هذا والموديل هذا والموديل هذا والموديل هذا ال carré. هذو الموديلات هذه السعر نتاعها باطل ببلاش. السعر نتاعها غدا 295، 295 يا مدام. لا 520، لا لا 295,000. وعندنا الموديل هذا ب 310,000. هذا الموديل اشفوا عليا، الموديل هذا اللي فيه 13 pièces ب 310,000. اخدم له البيع 310,000. هذو les modèles، شوفي les modèles هذو كيف مكتوبين، تشفاو شو اشفاو عليهم. هذا الموديل 310,000، فيه ال noir وفيه هذا ال gris، وفيه ال gris هذا، فيه ال gris هذا، هذا فيه 13 pièces، فيه 13 pièces ب 310,000، 310,000. اعطيه l'appareil تاع التليفون هاي في البيرو. ها الحمر هاي عرفتها يا اخي. هذه كي تصلي. ها هو l'appareil téléphone fixe، عرفته يا اخي. الاحمر هذا ها في البيرو. اسمح لي نسيتك. قلنا الموديل هذا ال noir، modèle noir. ها بتعرفوا ولا؟ ايوه شفت يا اخويا تحصيلها ولا غا تحصيلها. هذا الموديل الله يبارك. ها هو الموديل شحال فيه هذا؟ هذا الموديل ب 310 بالميزانه، 310,000. حاجة شابه ما شاء الله، 13 pièces. والموديل هذا والموديل هذا والموديل هذا، ها شوف فيه 300 برك بتعرفوها قيمة تاع السيليكون ولا هذا فيه 300. هذا الموديل ب 295، 295 سومه ارض ارض ارض. شوفوا finition، ارحي طول سربي طول، سلعه وسومه الله يبارك يا حلومه انعميه. هذا هو وطاقي جارتك حلومه. بغيت السني، كاين السني دوك قلنا هذا 295 برك، 295. فيها ال rose الله يبارك، ربي يرحم والديك، فيها ال rose، فيها الحمراء، فيها العسلي، هذه عسلي هذه ال couleur والله ما على بالي، فيها ال noir هكذا. هذا السعر نتاعها الله يبارك غدا 295. هذا الموديل، هذا الموديل تاع 13 pièces هذا ب 310,000. السعر تاعو ثاني شباب الله يبارك، حاجة شابه ما شاء الله تبارك الرحمن. خدمونا الموديل هذا و les couleurs تاعو والميزان الله يبارك. الميزان يا مدام، الميزان نجيبوه ويكمل ونجيبوه ويكمل ويكمل ونجيبوه. السلعة الشابة الله يبارك، الحاجة الشابة ما شاء الله. 7 كيلو يوزن حتى 7 كيلو، اللي داوه راهم يعرفوه. هذا في ال premier choix. ركب له نتاعو، ركب له نتاعو من بعد تروح برك. السعر نتاعو 70,000. السلام عليكم. والحلقة الجديدة من مسلسل رعد ابو جليل انعاميه. couleur rouge مليح، couleur rouge مليح. Couleur الله يبارك، الروج الله يبارك ما شاء الله. كاين. هذا الطاس تاع من هذا الطاس. الله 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 الله. 3 لتر. الله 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 3 لتر. السلعة الله يبارك. هاي السلعة، هاي السلعة، هاي السلعة يا مدام، هاي السلعة. السلعة والسومه والمعاملة كما وعدناكم، كما وعدناكم. انا على الوعد نتاعنا. قلنا الميزان 70,000 يا مدام، 70,000. ارحي طول سربي طول، ارحي طول سربي طول، و la quantité ما لا نهاية. كاين la quantité قاعد تديو وقاعد تعبيو كما العادة العوايد. نروحوا لكم الحطه هذه الله يبارك. واش رايكم في الحطه هذه؟ ها واش رايكم في الحطه الله يبارك هذه؟ ها الترموس الله يبارك، حاجة شابه ما شاء الله تاع لاتاي، حطه ولا اروع، والسومه باطل ببلاش، باطوليست. كتجيبوا لنا سنيوه تاع شاي. كاين سنيوه ثلاثة، كاين ريقل ريقل ريقل، راكم ريقل ريقل. حل لنا الطروابيه ساعة هاك. واحد يخدم لنا هذيك الطابله هذيك تاع اللي جبناها هذيك، واحد ما راح خدمها، حرش عنها سميه لي بوسطن، ما شكتش ما يقدرلهاش بوسطن، بوسطن ما يقدرلهاش، ما يقدرلهاش. شحال نديرو لكم الحطه هذيك كيما راهي؟ ان شاء الله يبارك. سلعه ما شاء الله. واش رايك في الله؟ ال service اتاي الله يبارك ما شاء الله تبارك الله، تاي tisane verveine، حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. يلا يلا جماعة الخير، partage partage بنرعدوكم الاسعار، الاسعار بنرعدوها لكم. service تاي من شحال عندكم الله يبارك. شوف التيرمو الله يبارك، التيرمو، التيرمو تاع لاتاي مع 6 كيسان الله يبارك هكذا بالسوطاس نتاعهم، سومه باطل ببلاش، باطل ببلاش. انعميه باطوليست. السعر 580 برك، 580. التيرمو، التيرموس والكيسان بالسوطاس تاعهم، حاجة شابه ما شاء الله تبارك الرحمن. سلعه ما شاء الله، سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن. 580,000 سومه تاع التيرمو برك. حاجة شابه ما شاء الله تبارك الرحمن، سلعه ما شاء الله. 580 التيرمو وال service تاعها تاع لاتاي. 580 يا مدام، 580. باطل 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 ببلاش. انعميه 580 يا مدام، سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن. جبناكم الله يبارك هذه. بطه بطت بطتنا بطتين، هل بطتكم تضبط بطتنا بطتين. سلعه شابه الله يبارك ما شاء الله، اخر ما صدر، اخر ما صدر، حاجة شابه ما شاء الله تبارك الرحمن. ومعها الله يبارك 6 مغارف. شوف المغارف الله يبارك، 1 2 3 4 5 6. ومعها 6 مغارف الله يبارك، حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. سلعه سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفي الله يبارك، شوفي السلعة الله يبارك، السلعة والسومه والمعاملة. السعر نتاعها باطوليست، باطل ببلاش بلاص وارده. انعميه السعر نتاعها 140 mille في الموديل الجديد. مشاركمها ما طلقوهاش. السلعة ما شاء الله طمع عليها شيء، بالطاف طمع عليها رمزية الحمال ديال سلعه ما شاء الله. المحل وين؟ غي وهران، وهران كاين وهران، وهران في الشارع العربي بن مهيدي، في الشارع العربي بن مهيدي. انعميه قلنا السعر نتاعها 140,000، 140 mille، 140 mille. وعندنا القديمة هذه اللي صولديناها. كاينه القديمة تاع البطة هذيك الموديل القديم، وهذا الموديل الجديد. شوف الموديل الجديد كيما خدم. لا البلاعة سيدي راه كاين، ها ورا البلاعات. كاين كيف ما كانش. انا حضرناها تاع 3 لتر. هاوليك هاوليك هذاك خاطيه صاي. هذيك انا حليت منها، انا حليت منها، هاني حليت، هاني وريتها، هاني وريتها. انا ما تحل ما والو. خلينا نطرحوها direct على المباشر، على المباشر نطرحوها. ما شاء الله سلعه وسومه واستقبال عند ابو جليل. مرحبا بك يا اخي. كاين توصيل، توصيل ما كانش. وين جاي المحل؟ المحل تاعنا جاي الشارع العربي بن مهيدي، تهويده تعميره سابقا. مرحبا بك مع الدخلة تاع الشارع العربي بن مهيدي. سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن. حطه ولا مش حطه؟ اللي بغات الحطه تجي للمحطه. سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن، سلعه والسومه والمعاملة. جبنا لكم هذا البرة الثانية وكمل، وهنا زدني دخلناه. سلعه ما شاء الله. اللي عنه اليوم هو وزاد توفره، حاجة شابه ما شاء الله، وبالضمانه، بالضمان سلعه تركيه باهيه ونقيه. ها فيها noir وفيها ال blanc، ها هاك تلقاها مكوشيه ال noir وال blanc. هم سقساونا عليها اليوم ثاني خالاتك وعماتك. شحال الصينية؟ 600,000 الصينية، الصينية الكبيرة هذه ب 600,000، 600,000 الحجم الكبير. الله يبارك فيكم، جبتوا لنا هذه اللي سقساونا عليها. عندنا الكاجة الله يبارك، دخلتنا اللي كانوا مهبلين عليها. دخلتها ها مليحة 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 مليحة. ها الصينية قلنا 600,000. الله يبارك 600,000. ما عرفت من هذا التليفون راه يصاوني في جيبي انا. المفتاح ها ايه التو شوفوا هز عليه الفد عليه، وكش ما عنده استفسار ولا الحاج جاوبني. الترمو وحدها، الترمو وحدها 350، 350 برك الاخت الكريمة، 350,000. حاجة شابه ما شاء الله تبارك الرحمن، سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن، فيها ال argent فيها ال doré. قال لك الميزان حطوه 65. ها ما نقولوا قولوا suspense، قولوا suspense، قولوا suspense برك. السلعة ما شاء الله تبارك الله. طلعونا الله يبارك. البراد شحال؟ يا ما يصددش، قلنا 350 هذا ما يصددش، ضمان بالضمان الاخت الكريمة. سلعه تركيه، ها سلعه تركيه باهيه ونقيه، سلعه مرقيه الاخت الكريمة، اللي داوه علينا ما يعرفوا. ها شوفي الله يبارك، مرشوم من داخل ثاني، مرشوم مرشيم الله يبارك. سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن. ها ليك الاخت الكريمة، سلعه سلعه، ها سلعه ما شاء الله. ها اسطنبول، ها حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. سلعه انا جبناه وكمل، كمل في نهار وكمل. سلعه ما شاء الله. عندك البلاطو، عندك ال plateau trois ايه trois pièces، 100 trois pièces كاين يدير 1,500,000. trois pièces، trois pièces 1,500,000. شحال برات على تاي؟ البرات شحال بعناها البرات على تاي؟ هذا 550. البرات 550,000. حاجة المليحه. او في les modèles بدير في حسابك، في les modèles. هذا الباطه شوفوا كي هاي الباطه الله يبارك، الضمان حاجة شابه ما شاء الله تبارك الله. جبنا لكم هذه ثاني الله يبارك. ها هذه تاع النعناع، تاع الكزبر، هذه اللي الكزبر اللي تقعد ديريها كيما هكذا، تحطيها في الفريجيدير، يقعد شهر ما يروح له والو، يقعد شهر ما يذبل ما يروح له والو. السعر نتاعها يا مدام يا ماتموزيل حبه ب 50,000. هذه شحال نديروا لها؟ شنو هو؟ وراها ارواح مفتاح يا ارواح سميني يا كبديه، يا كبدي يا كبدي، ساميني يا كبدي. شاب الله يبارك، هذه سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن. الغوص شحال فيه من pièce؟ الغوص الغوص هذه فيها 12 pièces، هذه فيها 12 قطعه، 12 قطعه. الروج ثاني فيها 12 قطعه. هذه تاع 310 فيها 13 pièces، 13 pièce. جماعة الخير خدموا لنا ها كاين البلاع، انا هبطوا بيدي البلاع. البلاع تاع الكبير، هي تاع الكبير. هي ها شوف بالك هذه ولا خاطئه؟ هذيك البلاع. شوفوا البلاع وراها البلاع. شوف لي السعر تاع الاخر. الافتتاح نحلو ان شاء الله بعد صلاة الجمعة، كي نخلصوا صلاة الجمعة نحلو. شوف لي البيت هذيك نعنوعه، نعنوعه الكزبر وقلبي ما بغى يصبر. قلنا هذه treize ب 310 وال 12 ب 295، 205 ولا نحو لها 5000 هذيك ما كان لها 290. هي رجعتوني لها 290، 290. ولا عندك هذو بك هذو عاد يروحوا هذا هي هو قلت لك تحت هاك تاع واش هذو ايه باه ما تودرهمش. ها هاوليك اخدم الميزان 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 والميزان الميزان يا خاوتي. الميزان 65 فقط، 65,000، 65,000. promotion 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 معمولة 65 يا مدام، 65 يا مدام. لقيتو. هيا اخدم منا ولا بالكرتونه وبالجلده نتاعو، ديروا له جلده باه يجي هاك عارف اخي. الهضرة على الجلدة. قلنا شحال نديروا لكم هذه تاع 50؟ كنا نبيعوا فيها 50، كنا نبيعوا فيها 50. انا ما نبغيش على الزبائن الكرام. الله يبارك، طلعونا ال live اليوم الله يبارك 508. يلا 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 يزيروا رواحكم، طاقي خالاتك، عماتك، صحباتك، كنياتك، سلفاتك، اللي تبغيهم واللي تعزيهم، طاقيهم، جيبيهم، خبريهم، نقزيهم عند بازار ابو جليل، هاتيهم. هذه شابه الله يبارك، شابه شابه شابه، سلعه ما شاء الله. ومن بعد نطلب لكم ثاني الفوطوات تاعها، سلعه sélectionnée. شوفي الله يبارك، سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن. يلا طلعونا الله يبارك. شوف كسبر الله يبارك، كسبر يقعد بالشهر، ما تزيدش تحيري فيه كاع، ما يزيدش يذبال ولا ها كسبر نعناع الكسبر وقلبي ما بغى يصبر. سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن. 50,000. شحال نكرمهم؟ نحي لهم 5000. 45,000. هيا ارحي طول سربي طول. 45,000. 45,000 يا مدام يا ماتموزيل. شوف ترى، شوف ترى، شوف ترى. 45. عجبتكم السومه ولا عجبتكمش؟ شارع عربي بن مهيدي، بازار ابو جليل، وهران، رقم 1، رقم العمارة 19. انا عمية. وين جايين؟ وين البلاصة؟ البلاصة في شارع العربي بن مهيدي. هو رد عليك الاخ توفيق. هذه هاي كملت وهي دخلت، ها هاي متوفرة من جديد، تكمل ونجيبوها. حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن، حاجة ما شاء الله ما شاء الله. ها سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن، سلعه sélectionnée الله يبارك. cache compteur، cache compteur شحال نبيعوا فيه؟ ب 80,000. 80 برك. الحجم الكبير هذا، الحجم الكبير، الحجم الكبير يا مدام هو 80,000. 80 mille وادعي لي. هذه شحال بعناها خطيفه؟ شحال بعناها هذه؟ 60. فيها carré، وراها carré تاعها ب 60 mille، ب 60 mille. قال شي الممو يكبر ويتهلا في مو. ها يا بنات، يا بنات تاع المكياج وتاع ها زيد نقص. دوك نشوف، دوك نشوف السعر. بحري بحري رزيق. تحياتنا سي عيسى، يا سي عيسى تحياتنا. هاي محبوبة الجماهير ثاني دخلت، محبوبة الجماهير هاي متوفرة ودخلت من جديد، ودخلت ب la quantité الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. كيوت صغيرة وراها، كيوت صغيرة. قلنا هذه 80. ما لقيتش صباطك ولا شنو؟ شنو هو في الحاج دير زوج ب 50. كرومه كرومه. هيا خدموا لي l'hachoir، l'hachoir الله يبارك وتخلى. هذا شنو موديل هو؟ l'hachoir الله يبارك، trois vitesses الله يبارك. ال trois vitesses وتخلى الله يبارك. لا قلت لك ال trois vitesses، ال cinq vitesses الله يبارك، ال cinq vitesses، ال cinq vitesses الله يبارك. l'emballage تاع 2 لتر تاع 3 لتر. ها وهنا حاضر ناظر، حاضر ناظر، حاضر ناظر، بلا نواظر ولا بنواظر. ها هذا 3 لتر، وراه الجلدة نتاعو التحتانيه. هاي كان في sachet كحلة جلدتها واحد. نعم. هاك شوف هذا. يا جماعة الخير. في زوج كولارات بركة. حمراء وكحلة. واه قالت لك امور تاعي ماشي باينة حوجي. وخضراء. ريماس. بس ريماس بسمع. لا ولا والصغيرة وراها. حاول جايبها شهاب. جيب لنا شهاب. لا. هذه شحال بعناها خطيفات؟ شحال؟ 60 ولا 70؟ ها دير الاحمر، ها هو الاحمر. هذا الاحمر. كاين لا ما كاينش الاخضر. شحال بينها؟ 60. الله يبارك متوفر الله يبارك ب les couleurs كلها. حاجة شابه ما شاء الله تبارك الرحمن. ورا بسمع علقي علقي يا ريماس بسمع. واش علقتي؟ نقرا لك ال commentaire تاعك اسيدي. شحال يدير البراد؟ انا قلت لكم شحال يدير البراد. ولا ال commentaire تاعي ما راهش يبان حوجي. يبان يبان يبان. كون ما ديرش يبان ما يتقرا. سقساتك اذا عندكم ليستر، سقسنا على ليستر. ليستر بالك الاسبوع الجاي ان شاء الله. الاسبوع الجاي ان شاء الله يكون كاين ليستر. service قهوة راه جاي. يشوف service قهوة رعده. ها سالك هكذاك تسمى 45. هذيك هي. ها قال لك مفتاح 45، قال لك ما فيهاش. جماعة الخير، خليتو ال live طاح عليها سيدي. كاين thermochaud، thermochaud، نروح لك thermochaud. شوف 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 thermochaud. كاين هاي les modèles، الله يبارك، لي عندنا ال thermochaud، الله يبارك. اوه، كل thermochaud وكل les modèles وكل كاينه les modèles وكل. شوف الرعده، طلعوا لي ال live ندير لكم رعده، ما حصلش. شوفوا الخير، طلعوا ال live تكون السومه كوما، طلعوا ال live تكون السومه كوما. ها با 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 با، سقوط حر، سقوط حر، باطل ببلاش، بلا صواردة، باطل ببلاش. ها السلعة ما شاء الله تبارك الرحمن. هي مس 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 برك تاع مس تاع ها حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. افتح افتح، يفتح عليك ربي ان شاء الله. شوف الله يبارك، سلعة ما شاء الله تبارك الرحمن، سلعة في القود وفيه les couleurs، الله يبارك. سلعة ما شاء الله، سلعة ما شاء الله. السومة سقوط حر، كيما راه يسقط، كيما راه يطيح ال live الارض راح نريبو، كيما راه يسقط ال live الارض، كيما راكم تسقطوا في ال live تطيحوا فيه. تحية ابو جليل، والسعر والسومه والمعامله، يا حفظك يا الحاج يا حفظك. السعر شوف بعد ما كانت 180، جيب لي السعر السابق، هي 180 السعر السابق او الفوق. جيب لي برك، جيب لي برك، جيب لي شحال نديروا وجوه الخير. ها هاو الفوق إيه ولا لتحت ولا ما على بالي شحال السعر. السعر قدا كان السعر، كان ب 180,000. شوفوا السعر، شوفوا السعر باقي l'hachoir، يا l'hachoir دوك نمتعك ب l'hachoir، نمتعك يا وجه الخير ب l'hachoir تتمتعين. السعر كان 180,000. شوف يا مدام، يا مدام، يا مدام، يا ماتموزيل، اللي متزوجة واللي مازال، السعر غدا قد يكون 170، 170، 160، ها 150، ها 140، 150، 135، الصوميلي 100,000، 100,000. حزمي راسك يا مدام. صوميلي thermochaud température ولا température ولا température، température 100,000. صوميلي وادعي لي، دقدق روحو ياه، كي دقدق يدقدق روحو ب 100,000 يا مدام. كيما راه يطيح ال live نطيحوكم السومه. هبطوا هبطوا هبطوا، كل ما ينقص ال live يهبط ال live نهبطوكم السومه. ها شنو هاي؟ الله يبارك، هذه قلت لكم عليها 60,000 برك، 60,000. كل ما يهبط ال live نهبط لكم السومه. قيساش تحلوا غدوه بعد صلاة الجمعة. اي 60,000 هذه برك. كاين ال carré وكاين ال rond وكاين la quantité اللي ما لحقتوش بها خاطر الفترة كاين la quantité. وهذه مفتاح شحال؟ هذه اللي فيها القجر هذه تاع المكياج شحال نديروا لها؟ ها الله يبارك. شوفي هذه الرموش، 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 الله يبارك، حاجة شابه ما شاء الله. كاين هذه ثاني، ها هاي السلعة sélection، الله يبارك. ها الحيطول سربيطول، واحدة ب40، زوج ب70، ثلاثة ب100، ثلاثة بصوميلي، ارحيطول سربيطول، ثلاثة ب100,000، ثلاثة ب100، أنعميه، ثلاثة ب100، الله يبارك. سلعة ما شاء الله، سلعة ما شاء الله تبارك الرحمن. و la quantité راه كاينة، كاع تديو كاع تعبيو. وال chaud thermo شحال؟ ال chaud thermo ساو ما سرجاوهش، زعما نعطيه الحس الثاني اليوم. ايه المقله شحال؟ والكاسرونات المقله عندنا ب 180. هذه الموديلات، ها هامليك، هاي ليك المقله هذه تنصل اليد نتاعها، هذه اليد نتاعها تنصل. كاينه ب 240، كاينه ب 180، هذه ب 180، كاينه ب 200، كاينه ب 220. هل بعطيني اسعار؟ ايه هاي كاينه ب 260 الحجم الكبير، حاجة شابه ما شاء الله. الكاسرونات هذو يتنحاو اليد نتاعهم 520,000. كاين المرامط نتاعهم هامليك، الله يبارك، حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. سلعه ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، السلعة ما شاء الله. الكوكوطات كاين، الخير وكل راه كاين، الله يبارك. زيرونا ارواحكم برك. بعد صلاة الجمعة ان شاء الله نحلو. هذه قلنا 3 ب100. اعطيني السعر تاع هذه. ها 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 ها. شحال هذه؟ كاش ها شحال نبيعوها؟ 80. هذه ب 80,000 اللي فيها القجر. ها حاجة شابه ما شاء الله. تحطي هنا الله يبارك، ها تحطي هنا صوالحك، مكياج واموراتك، وهنايا بالقجر تاعها هنا ثاني تحطي صوالحك، الذهب ولا شنو تحطي، ما على باليش شنو هي. هذه ب 80,000، la quantité راه كاينه. هذه شحال؟ هذه شحال نديروها لها؟ ها هذه شحال نديروها لها؟ ها هذه تاع الكوزينة هذه. كاين المقله الفوق حتى ب 90,000 كاينه، ما طلعناش الفوق برك. هذه مقلة ليكس ليكس، هذه ليكس ليكس، هذه اولينا في 2024 مازالت مكملة قراها. شحال نديروا لها هذه؟ 40,000. 40,000 هذه. صغيرة شحال؟ هذه 40,000، 25 بيع فيها صغيرة. صغيرة 25. ها شحال دير؟ 40. شحال دير؟ وينها؟ صغيرة. صغيرة. الصغيرة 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 والكبيرة هذيك. نقص الحاج السعر المقله ربي يحفظك. عندنا المقله الفوق عندنا حتى ب 90,000. ها الكبيرة ب 40,000، هاي ب 40,000 اللي في بورت سويتو بالسويتو نتاعها ب 40,000. الكيوت الله يبارك، ها 3 ب 100,000. هاي دخلت محبوب الجماهير. ها الكاجه تاع 120,000 هي دخلت. الكاجه الشابة تاع 120 mille راهي دخلت 120 mille. وادعي لي سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن. يا بوسطن خلي يخدم، سيريها باكا بوسطن. ايه سيريها بات. ها المحل وين حالين كي ندخل نرتاح، المحل الوحيد اللي كي ندخل ليه نرتاح. المعاملة هايلة والسومه ما شاء الله الى العالمي ان شاء الله. الله ينورك امي جنتي. هاو شهاب يحييك. واه تحياتنا من المعاملة، من المعاملة. عطاك حاجة اخرى ما تهضرش معايا. ايوا ودي اليوم اسمع، اليوم الهرمونات تاع السعادة الله يبارك تاعك طالعه طالعه، عجبتني اليوم اللي وصيتونا على انا جبناها. les modèles كلهم كاينين، les modèles كاينين. ال doré ها تاع الكريستال تاع الحجرة هذا تاع هكذا تاع الكوزينة او موجود ثاني تاع هاليك. غدوه نزيدو لكم حلقة. راه كاين سلعه بزاف، ما نقدرش نوري لكم السلعة كل بزاف اليوم، ما نقدرش نوري لكم كلش اليوم لا خاطر كاينه السلعة الله يبارك بزاف. مازال دوك نجي نوريكم الرحايه inox اللي دخلناها لكم تاع القهوة. السعر ان شاء الله شباب بزاف، السعر شباب بزاف 150 فقط يا مدام، 150 mille وادعي لي. حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. وكل inox هذه السعر 150,000 inox، حاجة شابه ما شاء الله. 150 mille وادعي لي. الشوب thermo température حاجة شابه ما شاء الله تبارك الرحمن. سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن. يمشي ترى عين تقليب عين تكب الزيت. ها 100,000. profitez l'occasion يا مدام، profitez l'occasion. سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن، سلعه ما شاء الله 100,000 100 mille فقط، 100 mille وادعي لي. محبوبة الجماهير، محبوبة الجماهير، محبوبة الجماهير كاينه هايلك موجودة. والسعر تاعها السعر كوما، المعاملة والسعر والاستقبال روعه، ربي يحفظكم اللهم امين. مضر مضر. ال chauffe thermo قلنا استنى الحلقة الجاية، استنى الحلقة الجاية. السعر قد بعناها لكم خاطر فات، بعناها لكم 350. اليوم السعر نتاعها يا مدام يا ماتموزيل 300 mille، 300 mille وادعي لي. فيها ال noir، فيها ال noir وفيها ال blanc. 300 mille اللي وصيتونا عليها هي دخلت، هي دخلت، هي دخلت 300 mille فقط فقط يا مدام، 300,000 يا مدام. سلعة ما شاء الله تبارك الرحمن. 300 mille 300,000، 300,000 يا مدام. حاجة ما شاء الله، حاجة ما شاء الله. اللي ديتوها واش راكم فيها؟ فيها اللون الأبيض والأسود، غير كوليرات اللولو، غير اللولو، غير اللولو يا مدام، اللولو. ال chauffe thermo، ال chauffe thermo عندنا ال chauffe thermo. ايه ال chauffe thermo ما تحيريش راك الاخت الكريمة كاع. les modèles اخرى كاينين، اشكال الوان موديلات اكل كاينين، اكل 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 من الصغير للكبير. ما تحيريش روحك كاع. هاليك هذو كاع chauffe thermo، ها chauffe thermo، كاع chauffe thermo. ها كاين les modèles كل، كاين ال minuteur، كاين les couleurs كل. 3 في 1. بانيناز، بانيناز السمانه هذه ان شاء الله تكون كاينه. هذا الله يبارك ثاني، ها température ثاني، حاجة ما شاء الله تاع المقلشات المحظوظات، ها تاع العميقات، حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. ها فيها couleur ات ما شاء الله، والسخانه garantie بلا garantie، السخانه السخانه بال garantie. روحوا جبنا لكم هذه تاع المغارب ثاني، الله يبارك. هذه شحال السومه نتاعها نديروا لها في ال doré يا شهاب؟ الكوكوطات الساب كاين توفيق جرين. شحال من فضلك السعر توفيق جرين؟ الاواني المنزلية شحال من فضلك السعر؟ روح عيط المفتاح. المطرق تاع ال rideau شحال؟ واش حاجة عيط؟ قلت لك المطرق تاع ال rideau شحال؟ دوك نقولها. روح ليه روح ليه. شوفنا السعر تاع هذا شحال؟ 70 في ال doré. وعندنا ال argent نبيعها شحال؟ نبيعها فيها ال argent 55، عندنا ال argent ب 55. وهذه شحال نديروا لها؟ اعطيني السعر الحاج. جيب لنا طواجين تاع الحديد بربي ان شاء الله. شحال؟ ما شفت والو. زيد خويا ترانجلا ما على باليش السعر تاعو، باطل ببلاش. هاي شحال هذا تاعي؟ شحال تاع 3 مترات هذا 2 متر، هذا 2 مترات الله يبارك. triangle ثاني راه كاين الله يبارك، والسعر تاعو تاع الكريستال هذا اللي فيه الحجر الكريستال شحال يبيعوكم فيه؟ بان نقص لكم السعر، قولوا لي السعر شحال، شحال نبيعوكم فيه؟ اللي على بالها بتاع ال triangle شحال السومه، بان نقص لكم السعر، بان ندير لكم سومه شابه. triangle الله يبارك شبابه تاع الكريستال تاع الحجر، انا هذاك تاع الحجر هذا شحال يدير لكم فيه؟ تاع 2 متر، تاع 2 مترات. ها وليدي تا بوسطن خدم لكم الطابله، وصيتو على الطابله جابها لكم بوسطن. ايوا ريقل هذا بوسطن هكذاك، ريقلها ريقلها ريقل فيها هكذاك الفحال الزين هكذاك. زيد لهم trois pièces الفوق، هاي trois pièces الفوق، ها بيضة هذه شحال يحسبوكم فيه؟ فهمت الشيء الحاج شردح مردح واحد محل. لا لا هذا شارع، هذا بازار ابو جليل، بازار ابو جليل موش واحد، كل واحد وحده. برحمة الوالدين هذه البلارات الزجاج شحال الله يرضي عليك. ورا البلارات الزجاج، وشفتي بلارات الزجاج تيا؟ ايه هذو 50 60 70، 50 60 70. ارحي طول سربي طول. جبنا لكم الطابله هذه، شحال نديروا من الطابله هذه؟ ها نفهموك بالاشارة، نفهموك. اكتبها اكتبها اكتبها. ايش تحسب لنا انت هذه تاع؟ ايه اسمع 35 شحال يا دير لي طابله ثم يشوفوها الناس. بالي حنا نحسبها. دير كوكوطا الساب كاينين الساب، كاين من 3 ملايين و600 حتى 4 ملايين و200. هاي طيب بالبلوتوث هذيك اللي عندنا، الكوكوطا ساب اللي عندنا طيب بالبلوتوث، طيب بالبلوتوث. العميه chauffe thermo يرفدها 150 الف هذاك، 150 150 هذاك. وراه الاولى الزوجة الثالثة الاخرين زوج. ها جوج الاخرين. ايه غالية، بيعها ب 210 غالية. هو غالي عليهم. شحال ندير لكم الطابله هذه؟ هذه الطابله تاع les vases، هذه تاع الديكور وتاع شحال؟ هذه الكبيرة شحال نديروها لهم؟ شحال؟ انا شاري خضرة نبيع فيه 220 فيه الله يبارك. ال bois rouge انا بغيش عليهم الشيخ. لا ب 190 مش مليحة. 190 مش مليحة. والله و185 مليحة مش مليحة. والله شوف هذه porte-cuillères. لا 60 مش مليحة. هذه اسمع ب 60 برك، قالوا خا 70 يا 60 برك الحيط وسربي طوله. اي في الدوري هذه دير هنا المغارف، هنا الفراشط، وهنا الخدامة. حاجة شابه ما شاء الله مع السيري الله يبارك تاع اللي راه عندنا في الدوري هذاك الله يبارك، مغارف وخدامه والاخر. الاسبوع هذا نوفروه، وش نوفروه هذا؟ ما فهمتش شنو نوفروه، واش راهم يقولوا هذا؟ بلاوه تاع الفراشة هذه 180 بركة، 180. شني؟ هذه 14، هذه هي 14 ب 180. الحيطون سربيطول. ما عرف وين درت الورقة هذيك، ديتها لك رجعتها لك. ما عرف وين داير هذاك المصرفك هذاك. بوسطن. باقي بلاوات نتاع الفراشة، والله ما فهمت بلاوات نتاع الفراشة. هذه ب 180,000، 180 180، وال doutage نتاعها، ب 120,000. ارحي والرحي مطلوب. ال 14 ب 180، وال doutage ب 120 mille. وادعي لي. اربعة اعطيني les couleurs. شنو هي؟ خدمتو ولا ما خدمتوش؟ خدمت كلش. واش خدمت؟ كلشي مخدوم، كلشي سموم، كلشي مريقل. بالتالي نقلبوا لهم كل حاجة ولا؟ مازال ما قلت لهمش السومه. هذاك نقول لهم السومه، نقول لهم السومه راه السلعة كاينه بزاف الله يبارك. قلنا هذه ب 120,000، 120 mille. وادعي لي انا عامية 120 mille. خاصني بلاوات 3 pièces خويا. شحال؟ 3 pièces يديروا 1,500,000، 1,500,000، 120,000. هذه يا ساده كالعادة يا ساده 60,000. 60 mille هاي متوفرة من جديد، وكاينه la quantité كاع تديو وكاع تعبيو. انا عامية 60,000 يا مدام يا ماتموزيل ب 60,000. ال doutage راهي ب 60,000. l'hachoir الله يبارك مع محبوب الجماهير راه متوفر من جديد، و la quantité ما لا نهاية، ما لا نهاية، ما لا نهاية. تدو كاع وتعبوا كاع. السلعة راه كاينه بزاف الله يبارك، ما لقيت ما نوريكم انا. زيد هذه جديدة ثاني ما على باليش قدها درت. هذه جديدة. دقوه. هذه ثاني راه كاينه الله يبارك، ما عليك شوف السومه تاعها شحال. كاينه carré ثاني هذه، 12 فوق 12 جاية اس، حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. بلاوه تاع الفراشة، والله ما عرفت البلاوه تاع الفراشة انا تقول لي تودي السلعة والله غاية الله يبارك. هذه ثانية متوفرة من جديد، هاي كاينه متوفرة من جديد، حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. سقستونا على اليوم، هي دخلت اليوم. هذه راهي كاينه. مسكين مسكين هذا قاعد غا بلاصتو، قاعد غا بلاصتو. وراه l'hachoir deux vitesses ما خدمتوش ولا؟ هاو deux vitesses خدمتوها. 2 لتر، 2 لتر خدموا لي 2 لتر. محبوب الجماهير. 3 لتر، هذا 3 لتر. شحال 3 لتر مفتاح؟ 3 لتر شحال نديروه؟ اعطيني السعر تاعو، اعطيني السعر تاعو. السعر والسعر والسعر والسعر. hachoir شحال؟ شدي راسك، حزمي راسك يا مدام. 5 vitesses هذا الله يبارك. ال un deux trois ال quatre ال cinq، 5 vitesses. عندنا 5 vitesses الله يبارك. هاتونا ال trois vitesses، 2 لتر، هذا 3 لتر، 3 اطرات، 3 اطرات. بعناه ب 200,000، هذا نبيعوه ب 220. 220. هذاك تحت منه. با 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 2 لتر وراه. با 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 ببلاش يا باطل، ببلاش يا مدام، باطل ببلاش بلا سواردة. انا عمي السلعة ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا الطروالات شحال نديروا لكم، شحال وجوه الخير. اي الطروالات شحال نحطوا، نهضروا على الطروالات 2 لتر 200,000 مفروغ منه، السعر مفروغ منه. 2 لتر، 2 لتر مدات منه وهران الكل داتو. ارحي على بعضه، قال لك ارحي على بعضه. با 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 شحال نديرو لكم 3 لتر؟ شحال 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 3 لتر شحال نديرو لكم؟ ها حاجة شابه ما شاء الله تبارك الرحمن. 3 لتر 220 ها راهم 300، روحوا من 500 روحوا 200. كل ما يهبط ال live كل ما نهبطوا لكم السعر. ايه حتى اتكزكزو زاد روحوا خلوني وحدي. انا جيش وهران كلهم معايا، خلوني وحدي انا. كاين العميقات لم يتفرجوا فينا. وين المحل؟ المحل جاي في شارع العربي بن مهيدي، تهويده تاع ميرا. مدام راح ندير لك سومه ما دارتش، راح ندير لك سومه ما حصلتش. 200 mille، 200 mille، 200 mille. وادعي لي. ال cinq vitesses ال trois litres، ال trois litres ال cinq vitesses ال trois litres 200 mille، مش 220,000، 200 mille. اخدم لي شوف 2 لتر. ها بوسطن هاتي مبرد عطشان. ها ولا تحوس كبرك هكذا، كبرك كب بلا ما دير الموسى. هي شوفوا la forme بركم بعد الطاس والبلاع والموتور بركة. ايه ها عجبكم السعر ولا ما عجبكمش؟ انت شفتي الساعة من هي هذه يا ما شو راه هذه مايا ربي يعطيك عينيك ان شاء الله يا ربي. شفتي الساعة الكبيرة خلاص 650، وكاينه هذيك ب 350، وكاينه هذيك اللي تحتها ب 290، وهذيك ب 250. نعم، وكاينه عندنا ب 150 يا اخي. هذيك ب 150 اللي منها 150 هذيك، وهذيك ب 350، وكاينه ب 290، وكاينه ب 200. دير لهم ها 350، ها 650، ها 290، 250. ايه ارحي طول سير بيطول. الطروالات اللي باك شحال درناه ولا شحال؟ حوجي يا درا يا يهبلوا يا درا. الطروالات درناها 200,000، 200 mille السعر ما دارش. 5 vitesses الطروالات الله يبارك. هذا ما راح نورو لهم اليوم. ها ايه با نستاريو السلعة، وكان نطولوا ما نستاريوش السلعة. زيد ورينا الشوب برك. شوب برك. هذا mini hachoir ثاني راه دخل، بصح مش غنحطوه غدوه. mini hachoir، هذا mini hachoir، ال mini hachoir راه دخل الله يبارك. هذا اللي وصيتونا عليه تاع الثوم، هذا راه دخل بصح مش غنحطوه غدوه، بعد غدوه. نتشارجه حاجة شابه ما شاء الله تبارك الرحمن، حاجة ما شاء الله. mini hachoir سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن. ها هذا حطينا لكم 200,000، 200 mille. وادعي لي وقت تحلوا بعد صلاة الجمعة، بعد صلاة الجمعة. رحيطول سربيطول. وهذا محبوب الجماهير. با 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 محبوب الجماهير ب 200 mille راه دخل. انت لك تحشر له، حط بركة. معليش حط بركة، حط بركة، حط بركة. تعرف في روحك انت تشبح هذه هو يتحط بركة، يتحط هكذاك ما يتحركش. هذا مكان. ها دورنا الكتبة مع الكتبة، الكتبة مع الكتبة، ديما الكتبة مع الكتبة، مش الكتبة، الكتبة مع الكتبة. ايوا الكتبة مع الكتبة. ها سيد الوان وجاكم والدولاتر قداه. Golden Kitchen، سلعه المانية. ال 400 واط، هذا ال 400 واط الله يبارك. ال 400 واط راه ب 200 ثاني 200 mille، وراه دخل محبوب الجماهير. شحال mini hachoir، والله ما على بالي، مش نحطو غدوه باك سلعه بزاف ما نقدروش نستاليوها كليا. وعندنا porte-chaussures ضيقت علينا وال chariot. وال porte-chaussures كما قال لك مضيق علينا وال chariot. وهذا دكتور هذا باش صافي. الله يبارك فيك. شوف ال marron بابا لا بقاش ثاني. شنو؟ ما بقاش ثاني chariot. ما بقاش ال chariot، ال chariot اللي ما داوش غدوه ما يستهزاوش غدوه الجمعة. جدي قال لي الله يرحمه. حبات تاع جاري نعم يفلق الزدور. جاري مع نعم. النعام يفلق الزدور. يا حسرة هذه جدك قالها لك ها مش عمي العياشي يا اخي بويك سمو العياشي. بوزيد. بوزيد مش عمي بوزيد. الله يعاون الخدامين اللهم امين. شوفوا الله يبارك محبوب الجماهير ودخل ابدو صوميل ابدو صوميلي وادعي لي فيه كوليرات. شوف ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا خاوتي هذا Golden Kitchen 2 litres 5 vitesses، راكم تعرفوه كل غني عن التعريف. انا جبناه بعناه وخلاص، وجبناه بعناه وخلاص، جبناه بعناه وخلاص. 4 watts 4 lames 2 litres 2 litres 5 vitesses، حاجة الشاب 4 watts، حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. ارحل اللوز يا عزوز. انا عمي في couleur الله يبارك. اجري ونجري. زوج ثلاثة أربعة والخماسية خمسة الله يبارك bleu nuit. ماهوش 4 4 ال couleur تاع ال K3 تاع ال K3 التالية ال 200 mille راه متوفر الله يبارك بخمسة les couleurs. زقزقو زقزيقة ما دارتش كيما مضاري. السعر نتاعو قلنا 200 mille الاخر ما يلحقش. وعندنا هذا ها Golden، هذا Golden، وهذا Golden ها Golden King وال Golden King King الملك. ال King الملك إيه. Golden King العميه ال Golden King حاجة شابه ما شاء الله. 3 لتر فيه 3 لتر، هذا 3 لتر. طيب. 3 لتر 5 vitesses. شحال فيه 300 هذا ولا 400؟ شوف لي 300 ولا 400 شنو هي؟ طيب لهم تاعي. درتو déjà ثما ها يرحي ولا مش يرحي؟ اصبر اصبر. هذا جماعة الخير 300 watts. جيب لي الباطه تاع 2 لتر باه نعتونهم الفرق ما بين. قال لك صغير وحار ولا كبير وطرشي. قلتها العب العب. نوضحوا لهم باك المشتريات تاعنا بيعرفوا. chariot خضرة 220 في ال bois rouge او مش البطي مش البطي. البطي حبسناه. ايوا 300 220 الف في ال bois rouge. جيب لي الكرتونه تاع 2 لتر، كرتونة تاع 2 لتر من هي ولا شو راهم دايرينه؟ مش هذا هو كرتونة مش هذا هو كرتون تاعو 2 لتر. هذا الكرتون. هذا هو هذا. روح روح. هاي كاينه سلعه الله يبارك ما شاء الله، سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن. رحيه رحيه رحيه. هذا هو الكرتون هو لقاه. هذا قلناها جماعة الخير ما كونوش ها محرك من النحاس، صح محرك من النحاس كما كتشوفوا فيه من النحاس، حاجة شابه ما شاء الله تبارك الرحمن. ها هو 3 اطرو 3 اطرو بصح الواط هنا 300 واط 300 واط 300 واط، حاجة شابه ما شاء الله تبارك الرحمن. عندنا شوف الله يبارك ها هذا 2 لتر 2 لتر قاعد نوريكم فيها لمن ال 2 لتر ها 2 لتر هاليك 220 فولت. 220 فولت ها 2 لتر 400 واط في الواط اقوى من ال trois اقوى من ال trois. حي و les couleurs الله يبارك راه فيه les couleurs بزاف. وهذا هو ال trois هذا ال 3 لتر هاوليك ها. هذا King وهذا ها في trois. والسبعة اخويا السبعة بابا السبعة بابا السبعة السبعة ب 200,000 3 لتر 200,000 يا اخويا. ال chariot 220,000 تاع الخضرة 220,000 باطل ببلاش بلا صوارده. جماعة الخير السلعة اللي ما حطيناهاش في ال live كل ما تطرحوهاش، ما نقدروش نسيزو سلعه كل ما نقدروش نطرحوها كل. ما تكفيناش. ما تكفيناش راه مازالت كاينه سلعه الله يبارك. هذا حار ثاني صغير وحار mini hachoir. شوف الله يبارك ها mini hachoir تاع الكزبر والثوم. دير خليه يرح دير وخليه يرح يا دير دير ارح ارح يا بابا ارح. العمير الثوم يعطيه قتلة، الثوم كزبر معدنوس. شكرا، لا شكرا على واجب. ها وين ال chargeur؟ وريني ال chargeable. هذا chargeable، ها chargeable بال chargeur، بال chargeur. فقت باللي ايه، فقت باللي تحوس عندك تليفون باه تشارجيه به ولا؟ ها فقت بيك، ها فقت بيك. والرابع عنده. شوفوا واش رايح يرحي، شوفوا واش يرحي الطماطم، يرحي الثوم، يرحي خيرات يا ربي. سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن. ها ويتشارج يلعب معاها. حاجة ما شاء الله. هذا هو تاع ال chargeur ولا هذا تاع الباطه تاع ال chargeur؟ ها عنده يدير déjà وراك. ها يدير واه. هذا غدوه نقول لكم السومه ما على بالناش. زيد يا ابو زيد، عندنا هذه ال chambre راه دخل الله يبارك، السعر ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف ال chambre الله يبارك، 6 ب 100,000. هذا الموديل 6 ب 100,000، وعندنا تاع 6 ب 95. ها هذا 6 ب 100,000، 6 ب 100,000، حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. في les couleurs الله يبارك، 6 ب 100,000، حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف ال noir الله يبارك، في les couleurs. هذا 6 ب 100,000، وعندنا تاع 6 ب 95,000. قاعدة مزقزقه. حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. ولا تاع 6 ب 95,000، عندنا تاع 6 ب 95 وعندنا تاع 6 ب 100,000. ارحي طول سربي طول في وجه الله، خلي لي واحد mini hachoir تستاهلي. كاين la quantité، كاين مازال مش غنحطوه غدوه لخاطر ما تكفيناش البلاصة وما تكفيناش ال جماعة الخير. هاي يا جماعة مازالت كاينه السلعة الله يبارك، ولا مازالت كاينه السلعة الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن، مازال ما زقزقت والو. هاليك الله، شوف هذا الله يبارك، شوف الله يبارك، با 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 سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن، سلعه في الجود في الجود في الجود. خليك الاخت الكريمة ولا غنخلي لك فيه trois pièces، فيه كبير والصغير، او مازال فيه trois pièces، كبير وصغير ومايا. حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن، سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن. ارحي طول سربي طول، والسلعه راه كاينه متوفرة. غدوه ثاني لازم ندير لكم سلعه. المهم السلعة اللي ما وريناهاش في ال live ما تطرحوهاش. السفينة راهي قلعت. ايوه راك اليوم كاينه سلعه بربي ان شاء الله. هيا ادعونا ربي، ديروا لنا توصيل ما كاش. هاي خاتمه، هذه خاتمه. واش رايكم في هذه؟ با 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 با. هنا اسكتوا قليلا. سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن. ها المغرف تاعها كيف دايرة. ها هو السلعة الله يبارك ما شاء الله. ساعة كبيرة شحال؟ 650 ساعة كبيرة. هاي الاخت الكريمة ساعة تاع رجاله هذه الله يبارك، هذه ساعة تاع رجاله. وريهم لي محفوظة داخل هذه فيها السلعة، الساعة تاع رجاله الله يبارك. هاي السعر اختي، ها السعر بازار ابو جليل وهران رقم 1. ها هو ال numéro téléphone، وها هو السعر، وها هو ال référence تاع الساعة. والصدق والمصداقيه، الصدق والمصداقيه الاخت الكريمة. حاجة شابه ما شاء الله. هذه الحجم الكبير فيها متر على متر، متر على متر، وكاينه الصغيرة عليها ب 350، وكاينه ب 250، وكاينه ب 150. انعمي سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن. وكاينه غدوه سلعه ثانية. شوفوا الحطه هذه، جيب لي شوف ترموس ال argent تاع هذه، فيها ال argent يا اخي. ترمو هذه جيب لي شوف ال argent، بنقول بلي كاينه فيها ال argent. كاينه ال argent هذيك ثانية. ها فيها ال argent، فيها ال doré. كرتون واحد. ها ثم تلقى الموديل عليه. حطه ما شاء الله تبارك الرحمن. ها هاي السكريه الله يبارك، تجي في النص سكريه. سلعه ما شاء الله، السكريه porte-serviettes و porte-cuillères، ها والكيسان تاع التاي. ها ايه هذه غدوه نوروها لهم. هذه بعثها تسربك. هذه تاع التاي، يديروا فيها لاتاي ويسكروا، يديروا فيها لاتاي ويسكروا. ها خلي طيب. ها في الفنجان يديروا هكذا لاتاي با ما يدخلش. حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. ما تدخلش هذيك هنا. هاي تحل منا. جولدن بوسطن. هاي تتحل هكذا، ديروا فيها ال produit تاع التاي ولا بعد. عندك طيحتني يا بوسطن، يا بوسطن ورينا porte-chaussures. ايه porte-chaussures، وري اختي porte-chaussures. تجي هكذا. ايوا هاك تعرف، بس بلعها دير لها البلايه. دوك انا قالت لك الاخت الكريمة porte-chaussures، دوك نوري لك. ما وريتها لكمش الصباح مليح، كان الغاشي وكان الكرتون. اسمع الكرتون كل دول الفورقو با يخليك من البلاص. الحاج هذاك جا كرتون كاع دوري. هي مليحة هايلة، هي تجي فيها ال argent ما جبنا. هي مليحة منعنا. ها. هذا يجي هكذا في الكاس، حطه في الاخر هكذا ويتحط هذا. وتشرب التاي تاعك. تشرب التاي إيه. يقول لهم بصحتك يا بوسطن، ربي يعاونكم. اصبر شوفها بوسطن نوري لهم. ما تنساوش 290. هاي غدوه، هاي غدوه بوسطن، بوسطن ما نقدرش نوريهم السلعة كليه. الطريق ترى مفتوحة من نيتك. هو اسمع، افتح الطريق بوسطن وما تطيحش. هاي اللي قالت لي ورينا بورشيسير، سمحوا لي باك الضيق راه شوية، كاين الضيق الضيق. عندنا كوليرات فيها ما شاء الله تبارك الله، السعر تاعها 420,000، حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه مقلبه برك، احنا مقلبينها رجلي الفوق ولا. كوليرات ما شاء الله فيها Louis Vuitton. مازال ما تقطعش. ايه bouilloire اللي تسخن الماء شحال كاين. هاني وريتكم البارح، روحي البارح رجعي ال live تاع البارح الاخت كريمة بك، هاني سولديتو تاع 450، انا حطيتو 380 تاع الزجاج، تاع 300 ذاك تاع دوك نعت لك، دوك ما خليش في خاطرك خلاص، ما خليش في خاطرك. وين المحل؟ المحل جاي في شارع العربي بن مهيدي. اللي قلتي لي وري لي، هاي ليك، هاي ال noir، ال noir الله يبارك، ال marron، ال marron هذا couleur. بالك الضيق برك مانيش عارف نصور لكم، الله سمحوا لي برك. هذه الله يبارك la quantité راه كاينه، قاعد تدي وقاعد تعبي بربي ان شاء الله. 180 باك ورحي، ارحي اللوز يا عزوز، ارحي طول سربي طول. ودي جات فيها غير الدورية هذه راهي كاينه الله يبارك. تاع 60,000، تاع 60,000 راه كاينه. زيد ابو زيد راه كلش ب la quantité. فيها حق. يا ودي الضيق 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 الضيق. هذه ال deux étages اللي قلت لكم عليها تاع 120,000 120. انا رايح بوريك ال bouilloire. او هذا غدوه نقول لكم السعر تاعو، والله ما على بالي السعر تاعو قد هذا، نقول لكم السعر. المهم السعر ما دارش، السعر ارحي طول سربي طول. السلعة راه كل متواجدة. هذه ثاني غدوه نقول لكم السوم، والله ما على بالي. راه مازالت كاينه السلعة الله يبارك، كاينه سلعه، كاينه. انا عطيت لك ال bouilloire، ال bouilloire هذا تاع 450، حاجة شابه الله يبارك، سلعه المانية ما شاء الله تبارك الرحمن، يشعل بلاد. كان 450. بونج تاع الباب كاين، مرحبا بك كاين. هذا راه درنا له 380 برك، نقصنا له 70,000. هذا 300,000، 300,000 هذا الله يبارك. تاع 300,000 تاع السيليكون الله يبارك، اللي يطبق حاجة شابه ما شاء الله تبارك الرحمن. هذيك 150، 150، 150، حاجة شابه ما شاء الله تبارك الرحمن. يلا ادعوا لنا برك، ادعوا لنا. الغدوه ثاني راه كاينه سلعه الله يبارك، زيد نوريها لكم بربي ان شاء الله. وكاين الجديد، هيا تصبحوا على الف خير. الشوب راه كاين الله يبارك، كاين la quantité قاعد تدي وقاعد تعبي. هيا مرحبا بكم، ربي يحفظك وليدي وبارك الله فيك. كيما راك تساعف فينا، لا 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 لا، وحنا سويناكم تفرجوا فينا، وحنا سويناكم تجوا عندنا. لازم هذا الله يبارك. السلعة ما شاء الله ملي نجيبوه يخلص مثل ليه سلعه ما شاء الله. هاي اللي كيف خدم الله يبارك تاع الله. هذه هذا البلاع تاعها، سلعه ما شاء الله. هيا دمتم في رعاية الله. اوسعوا غدوه بعد صلاة الجمعة ان شاء الله. جبتوا لنا الترمو اتاي في الارجو، نجيبوكم بربي ان شاء الله. انا عند بالي جاب الارجو جات كل دوري، خاطر جاي نجيبوكم الارجو. شحال راهم الساطور؟ الساطور ولا الساطور؟ الساطور شاكور واش يقولوا له، ولا ال batteur؟ ايه ال batteur عندنا من 130 حتى ل 650، عندنا من 130,000 حتى ل 650. les chauds شحال؟ عندنا 6 ب 100، هذا الموديل الجديد اللي جبناه 6 ب 100,000، 6 ب 100,000. وعندنا موديل الفوق عندنا 6 ب 95,000، حاجة شابه ما شاء الله تبارك الرحمن، حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. عندنا 6 ب 100 وعندنا 6 ب 95,000، وعندنا les modèles الاخرين تاع 25 تاع 20 تاع 30 تاع. هيا دمتم في رعاية الله وسعوا. service فناجيل عندنا كاين وكاين، نزيد نجيبوا les modèles، مازال عندنا نجيبوا les modèles ان شاء الله. الغرفيه والفنجان تاع 6 كبار و6 صغار ب 150 راه كاينه متوفرة ان شاء الله. مرحبا بكم. l'hachoir راه la quantité كاع تديو، 3 لتر كاع تديو، 2 لتر كاع تديو، سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن. التوصيل ما كانش، بازار ابو جليل هو الاول في وهران. تحياتنا، دمتم في رعاية الله وسعوا. بعد صلاة الجمعة نتلاقاو ان شاء الله. السطوره تاع les ors، ال support تاع les ors ال triangle. يعطيك الصحة، اللهم بين ام باتول. غدوه نقول لك السعر تاعهم، هي غدوه ندير لك في ال live ونقول لك السعر تاعهم. صح، هاي دمتم في رعاية الله.